جروب سي، تسمعوني؟ السلايد مبين لكم؟ السلايد مبين لكم؟ هسه كويس. Okay, good evening everyone. Today we will start a new lecture which is about the immune system. As you know, in the last lecture we talk about the therapy, okay? We talk about how the human starting to find some medication that helping also immune system to resist or to kill the microorganism. يعني احنا بالمحاضرات اللي قبل حكينا كل المواضيع كان على شنو؟ على العلاجات بشكل عام. حكينا على العلاجات العادية اللي هي انتيبايوتيك، وقلنا انه اساسا ليش صنعت؟ حتى تقتل الميكروأورجانيزم، او الادوية الثانية. فحكينا عن العلاجات الجينية، هذه همينة نوع من انواع. باي ذا واي، العلاجات الجينية ليس فقط للتشوهات الخلقية، العلاجات الجينية ممكن همينة تكون نوع من انواع العلاج اللي يمنع attachment of the microorganism to the host cell. So the gene therapy as well can be used to prevent microbial infections. Okay? ليش؟ By blocking the receptors. احنا قلنا اساس كل attachment، سواء attachment of the microorganisms with the host cell or attachment of the or finding the antibiotics or the medications, their target. رجاء بس ادوا المايك اذا ممكن. Okay? So is the receptor. اساس كل شيء هي الريسبتورات. زين، اذا اني بالعلاجات الجينيه سويت blocking، سديت المنفذ او الريسبتور اللي ممكن البكتيريا او الفيروس يلتصق بالخليه، خليه الانسان، معناته اني منعت الانفكشن. والعلاجات الجينيه جزء منها هي هاي المنح، يعني ممكن يكون على هذا الفوز. Okay? But today we will talk about the other thing or other system which is more important, is your immune system. زين، هل انه احنا ما لقينا العلاجات، او هل ممكن انه الناس اللي كانت تعيش آلاف السنين قبلنا كان كلهم امراض؟ طبعا لا. زين، ليش؟ لانه الانسان له جهاز خاص همنا اللي يدافع عن جسمك ضد اي شيء غريب. هذا هو immune system. yes. دكتورة السلايدات غيرتيها لو بعد؟ لو واقفة لا ما غيرت. لا ما غيرتها. ما غيرتها لانه قلت لي ذاك المره اذا اسوي له فول سكرين راح يطلع لي هذا ما مسوي فول سكرين. اوكي؟ تمام دكتور. تمام. So today's lecture هسه غيرتها. It's fine. مبين يمكن؟ يا هسه مبين يمكن صح؟ تغير السلايد. تمام. So today or today's lecture, it will be about your immune system, how your immune system protects you from different parts or different types of microorganisms. Okay? Simply, your immune system is working as a alarm. الألارم شنو؟ مثل المنبه. يعني أي شيء يصير بالجسم
ها، أو أي شيء يدخل بالجسم رأسا يصير إنذار، مثل هذا اللي نشوفه قدام المولات. زين، نخليه جهاز يكشف أي شيء غلط رأسا، أو بالمطار يخلون تدخل داخل الجهاز حتى إذا عندك أي شيء الممنوع الغير مسموح به للدخول رأسا الألارم يطلع صوت إنه أنت مشكلة عندك. نفس الشيء بالنسبة لجسم الإنسان. مناعة الجسم تعمل كمنبه رأسا، إذا دخل أي شيء غلط بالجسم رأسا يصير عندك شنو؟ المناعة راح يصير عندها response. So it will be immune response. Why? To protect you from any foreign organisms. What are those organisms? Could be virus, could be bacteria, could be fungus, could be parasite. So all those microorganisms are foreign bodies for you. هل هي الفورن بوديز just the microorganism? Of course not. حتى الأشياء الغريبة بالجسم اللي تدخل داخل الجسم بشكل غريب هم المناعة الجسم يشتغل. Okay? So usually what we say, your immune system protecting you from different types of foreign bodies. زين، هل هذا معناته أنه المناعة الجسم هي يعني جزء واحد؟ لا. The immune system is contained many cells, organs, tissues, they working all together. كلها team work، يشتغلون مع بعض. الخلايا، أنواع خلايا موجودة، خلايا المناعية، كل واحد تحفز الخلية الثانية، كل واحد تساعد الخلية الثانية. أي خلية فشلت إنه تسوي clearing للمايكرو أورجانيزم، the other one will helping that to clear the microorganism. مثل اللي شلون إذا أنا مثلا أدخل بلد غريب، أول سيطرة طبيت إنه شو اسمه الجماعة اللي هناك بالسيطرة ما كلش منضبطين، يعني عديت من هذا، مع العلم أني المفروض ما أدخل هذا البلد، عديت. زين، يمكن السيطرة الأولى عديت منها بشكل من الأشكال، لكن السيطرة الثانية تكون أقوى فما تمنع. الخلايا المناعية نفس الشيء، مرات مو كل مرة الخلية المناعية اللي يعني أول مرة تظهر ممكن أنه يوقف المايكرو أورجانيزم، أو قد تكون ضعيفة ما تقدر وحدها فتحتاج مساعدة من خلية ثانية، أو تكون ضعيفة مناعة الجسم بشكل عام كسيستم كامل، مناعتك ضعيفة مو كلش لها قابلية أنه تواجه هذا الميكروب القوي وحدها. إذا هنا شنو تدخل؟ العلاجات. ليش تواجدت العلاجات؟ الانتيبيوتيك تواجدت حتى تساعد الخلية المناعية. زين، إذا مناعة جسمك نهائيا ما تشتغل، إذا ذاك الوقت الأدوية اللي تحتاجها راح تكون أقوى. مثل ما حكيت لكم قبل، الانتيبيوتيك what we say there are several side effects for using of antibiotics. Antibiotics لما تستعملها هي مواد كيميائية أكيد إلها مضاعفات جانبية، لكن حسب الحالة، حسب الكيس اللي عندك. الكيس عندك شاب عمره صغير مناعته قوية، زين، هذا صار عنده مشكلة صحية. المشكلة الصحية ممكن مناعة الجسم يعطي عليها إذا ما أعطي أنتيبيوتيك. زين، الحالة الثانية هم شاب، زين، هم شاب لكن عنده الميكروب اللي عنده قوي كلش، زين، بحيث أشك أنه ممكن مناعة الجسم تكون كافية لهذا، راح أعطيه أنتيبيوتيك بس ما راح أعطيه 3 بلس و 4 بلس، ممكن أعطيه بلس 1 بلسين حسب نوعية المرض ونوعية الانفكشن. زين، حالة ثالثة شاب همنا عمره صغير ولكن مناعة جسمه ضعيفة جدا، عنده immunocompromisation، شخص مناعته قليلة جدا لسبب من الأسباب، عنده مرض معين، شيء معين، أو شابة، خلينا نقول شابة همنا عمرها صغير لكن pregnant، حامل، همنا هذول مناعتهم يقل.
إذا هنا همينة أكو يعني شيء ثاني وعنده انفكشن. زين ذاك الوقت إذا هذا الشخص مناعته ضعيفة ولو هو شاب وهذا، لكن مو هيلثي بيرسون، مو شخص صحته زينة، إذا أعتمد اعتماد كل ذاك الوقت على الأنتيبيوتيك. ليش؟ لأنه أعرف مناعة الجسم ما راح تقوم بهذا المهمة، ولا راح يفيدني إذا أعطيت أنتيبيوتيك قليل واعتمد يعني إنه نقول راح يشتغلون مناعة الجسم زائدا من الأنتيبيوتيك راح يشتغلون سويا. زين ترى هاي الشغلات كلها مهمة، ركزوا لي عليها. أنا لما أعطيكم كيسات فهذه الكيسات كلها، يعني لما تجي بالامتحان يجيكم امتحان كيسات. أوكي؟ عشان نحكي احنا الاميون سيستم. So usually your immune system working together. It's not one cell, it's different types of cells working together to protect you. Okay, so what are the structures of the immune system and where did they found? Immune system, we can find the cells or immune cells in different parts in the cell, in the body. شوفوا كل مكانات متوزعة الخلايا المناعية، الليمف نودز، الثايمس، السفلين، الليمف فيسلز، التونسلز، هذول كلها اكو البون مارو، هاي كلها تتوزع فيها الخلايا المناعية، وحسب الخلية المناعية حسب هاي مالتها الهدف مالتها. زين إذا بدنا نحكي على الإميون سيستم عندنا شغلة كلش ضرورية اللي هو شنو؟ الإميون سيستم عادة أكو حالتين، حالتين اللي تعتبر abnormal immune system unhealthy immune system. أوكي؟ unhealthy immune system يعني أنت خليني أعطيكم مثال تشبيهي. يعني مثلا طالب عنده امتحان باكر، زين يقرأ هواية، كلش يقرأ هواية لحد الساعة 4 ما راح ينام، يدرس هواية بس حتى ياخذ نتيجة زينة، تمام؟ وحالة ثانية طالب يقرأ زين لكن لحد الساعة 12 وينام، ياخذ له نوم زينة وقت امتحان عنده امتحان. والثالث الحالة الثالثة طالب ما يقرأ له ساعة زين وينام، ثلاثتهم راح يدخلون للامتحان. زين المتوقع شنو؟ المتوقع احنا نقول شنو؟ الطالب اللي درس هواية حتى الساعة 4 الصبح راح ياخذ أعلى درجة، وهذا مو صح. ليش؟ لأنه هذا الطالب اللي درس أوفر تقرأ وما نام له غير ساعتين، وقت الامتحان ما بقى له تركيز، ما قاعد يركز، خلص فقد طاقته، لهذا نتيجته ما ينجح. زين والطالب اللي درس ساعة أكيد همينة ما راح ينجح لأنه مو، لكن اللي درس لوقت معين ونام همينة أخذ وقته للنوم صار إنه النجاح أو درجة عالية هذا الشخص. زين المناعة نفس الشيء. زين شنو المناعة نفس الشيء؟ If your immune system over response شنو هي unhealthy immune system؟ شنو يسوي المناعة الجسم؟ يجي يهاجم، بدل ما يهاجم فقط الخلايا الغريبة يهاجم خليته كمان. هذا اللي نسميها autoimmune disorders or autoimmune disease، مجموعة كلش هواية من الأمراض المناعة الذاتية موجودة عندنا بالحياة. شنو هي الأمراض المناعة الذاتية؟ لما مناعة جسمك يهاجم خلايا جسمك على أنه جسم غريب. So what's the meaning or what are the cases of the unhealthy immune system? First one, when your immune system attack your immune cells, okay? Or when your immune system detects your own cells as a foreign bodies. So there will be immune response against that. Then
هذا شنو معناته autoimmune disease نتيجته. هذا الحالة الأولى. الحالة الثانية شنو for unhealthy immune system when your immune system fail to detect the foreign bodies. شنو هذا معناته؟ it will fail. الفيل شنو هي؟ إنه ما تنجح، ما إلها القابلية إنه تميز إنه هذا خلية غريبة للجسم دخل، ما راح يعرف. إذا قصور بالمناعة. إذا شنو هي؟ immunocompromised patient. Why? Because their immune system not working well. زين، علاج هذا وهذا شنو؟ If it's autoimmune disease، عادة جماعة الautoimmune disease اللي الاميون ريسبونس عندهم عالي، شنو ينطيهم الأطباء؟ ينطيهم كورتيزونات، علاجات اللي يقلل مناعة الجسم. ليش؟ حتى يقلل من هذه الاستجابة المناعية. وهذا يصير همينة transfer of the organ، لما يسوون transferring of the organ، لما يعني الأعضاء، نقل الأعضاء. شو يسوون هنا؟ هنا يقللون من مناعة الجسم. ليش؟ حتى تتقبل العضو الجديد. مثلا صاير عنده نقل الكلية، زين، حتى تتقبل الكلية الجديدة. وإذا عنده immunocompromised patient، هذا علاجه شنو؟ عنده قصور تقصير بمناعة الجسم، أكيد راح ينطوا له دوزات مناعية تقوي المناعة مالته. Those two cases are about the unhealthy immune system. First one, autoimmune disease, caused autoimmune disease when your immune system detect your own cells as a foreign body and produce the immune, or it will be immune response against those cells. So it attack your own cells. Okay? To prevent that, they will give him or give the patient those kind of medication which is reduce يقلل immune response أو يثبت المناعة, suppressing their immune system. The second case of unhealthy immune system is when your immune cells or immune systems fail to detect the foreign bodies. So here there will be immunocompromised patient. How they cure that patient or that person, or what's the solving of this problem, is by giving them some doses of the kind of the medication which is increase their or the ability of their immune system to working well. هذا العلاج. زين، إذا بدنا نحكي على immune cells and their products, keep in your mind all the immune cells, it will begin as immature stem cells. أساس كل الخلايا هي الخلايا الجذعية. immature stem cells. Why immature؟ لأنه بعدين يبدأ يتخصص. Where will begin all the immune cells? In the bone marrow. The bone marrow, قاع العظم. So they respond usually to different cytokines and other signals to grow into specific immune cells such as T cells, B cells, and phagocytic cells. So what they aim of this or triggering of the immune system is to responding to different types of foreign bodies, and their response will be different cytokines, proteins, signals. المناعة كلها signals، هي إشارة، كل واحدة تعطي إشارة للثاني. أوكي، وهذا كلش مهمة، كل واحدة تعطي إشارة للخلية الثانية حتى تكون بعملها. زين، إذا بدنا نحكي على types of the immune system، عادة الإميون سيستم هي شنو؟ the body's defense mechanism، هي ميكانيزم الدفاع عن الجسم. The body's defense mechanism can be divided into innate defense system and adaptive defense system. شنو الفرق بين innate والadaptive؟
الانيت is non-specific. non-specific يعني غير متخصص بنوع معين من الفورم بوديز. natural شنو؟ موجودة بشكل طبيعي في جسم الإنسان. Okay? So innate or non-specific or natural defense system all is the same or nickname for the same action. Adaptive immune system or adaptive defense system is specific and acquired. شنو معناته specific؟ يعني خاص لنوع معين من الخلايا. acquired مكتسبة. شلون تكتسب؟ after responding or after exposing to some foreign bodies. بعد انه نتعرض لشيء معين راح نكتسب هاي المناعة. زين؟ فخلينا نبني بأول نوع اللي هي innate or non-specific immune system. زين؟ اللي قلنا عليها natural immune system. فإحنا طبيعة الحال جسم الإنسان موجود بها defense mechanism. defense mechanism شنو هي خصائصها؟ it's non-specific غير متخصص. natural there is no memory يعني ما بها ذاكرة تحفظها حتى المرة الجاية المرة الثانية يمنع الاكسبوزنج. فهذا معناته احنا بتعرض تام يعني مستمر لهذا الشيء. هذا الانيت immune system ما راح تقدر المرة الجاية تمنع هذا نقول الفورم بوديز لأنه ما بها ذاكرة. أول مرة لما تدخل تدافع عن جسمك، ممكن ثاني مرة تتعرض، ثالث مرة تتعرض، وهكذا. does not improve after re-exposing to the same microorganisms. هذا اللي هسه حكيت عنه، يعني ما تقدر انه راح يصير عندك ري اكسبوجر. شنو؟ يعني تعرض ثاني لنفس المايكرو اورجانيزم، مهم ان ذاك الوقت ما عنده ميموري، فما عنده انه خلاص يمنع الانفكشن. شوفوا اكو نقطتين. اول شيء المناعه الجسم مرات احنا حكينا عن كريسبر كاس9 مناعه البكتيريا. ايش قلنا عن مناعه البكتيريا؟ قلنا مناعه البكتيريا شو تسوي؟ ما راح يعني لما الفيروس يصيب البكتيريا ياخذ جزء صغير سيكونس صغير من DNA or RNA and save it in their memory so there will be no second infection. ماكو infection إصابة ثانية. تعرض أكو لكن إصابة ماكو. زين هنا لما يقول لك ماكو ميموري معناته إعادة إيش قد ما تتعرض لهذا يصير عندك infection. فأكو re-infection again and again على طول عندك infection مرة ثانية. زين هل الجسم وجد علاج لأنه هاي الشغلة؟ أكيد، هاي اللي بعدين نشرحها. زين so is the resistance that an individual possesses by birth and response quickly. So what does that mean? That means it's natural. هذا موجودة بجسم الإنسان منذ ولادته. زين عندنا first line of defense and second line of defense. And the first line of defense is your intact skin. Your intact skin. Intact skin شنو معناته؟ البشرة أو الجلد السليم غير المحروق، ما بها التهابات، ما بها كسر، ما بها جرح. هذا الانتاكت يعني الجلد السليم. الميكوزا هاي خلايا أو الطبقة المخاطية. So they prevent entry of the microorganism. هذا تعتبر first line of defense. ليش first line؟ لأنه هي أول خط دفاعي. زين عدى من هذا المكان بسبب أنه أكو مشكلة بالجلد واخترق الميكوزا. زين عندنا second line of defense، عندنا الخط الثاني للدفاع اللي هي شنو؟ antimicrobial proteins, macrophages, neutrophils, natural killer cells. All those cells and proteins are immune cells. خلايا مناعية موجودة بجسمك
يعني ممكن انه تخترق الجلد والطبقة المخاطية، لكن ذاك الوقت راح تواجه الخط الدفاع الثاني اللي هي عبارة عن مجموعة كبيرة من الخلايا المناعية أو البروتينات المناعية. زين، innate immunity, what's the importance of that? Usually يصلح لما يعني أكيد innate immunity أهميتها شنو؟ It kills the invading microbes. هذا الميكروبات اللي يعني إذا إحنا ما عندنا هذا الخط الدفاعي، شوف اللي ليش يقولون اللي عنده حروق أو اللي عنده مثلا صار عنده مثلا جلده صار عنده جرح عميق بالجلد، سكينة أو أي شيء مثلا، فإنه هذا الطبقة انفتح إذا صار معرض للميكروبس. لكن الجلد السليم عادة هواية تمنع الميكروبات من الدخول. زين، also it activates acquired immune process، وهذا كلش مهمة. ليش؟ يقول إذا حصل وإنه دخل الميكروبس من خلال اخترق الجلد، لكن ينطي إيعاز لمنو؟ acquired immune process، المناعة الثانية اللي هي more specific، ينطي إيعاز إنه خلاص إنه أكو شيء غريب دخل جسمه، activated ينشط acquired immune. So the inflammation، هذا الالتهابات اللي يصير منطقة حمراء وسويلينج، هذا كله its immune response is the hallmark and the most important mechanisms that telling you there is immune response. Okay, so if we're talking about the innate immune system, so we say the innate immunity is primarily dependent on 4 types of defensive barriers. So we have usually 4 types of barriers. Barriers يعني شنو؟ الحواجز. عندنا احنا بشكل طبيعي 4 أنواع من الحواجز اللي هي شنو؟ anatomic barriers, physiologic barriers, phagocytosis, inflammatory responses. Okay? So anatomic barriers اللي هي شنو؟ your skin and mucous membrane. يعني كتشريح لجسم الإنسان، أنا أكو السكن والميوكس ممبرين موجود في كل جسم الإنسان. هالاثنين نوع من الحواجز يعتبرون anatomic barriers. So what's the importance of that? They are the most important component of innate immunity, which acts as a mechanical barriers and prevent entering of microorganisms into the body. So usually skin, mucous membrane, and their secretions make up the first line of defense. Your first line of defense is your skin and mucous membrane, which is part of the innate immune system, which is anatomic barrier. نيجي إلى السكين for example أو surface barrier. surface barrier يعني حواجز السطحية. الاناتوميك or surface barrier هي الحواجز السطحية اللي بالسطح. So your skin is found or creatine is in the skin. هذا الكرياتين شو يسوي؟ is resist to weak acids and bases, bacterial enzymes, toxins, mucosa provides similar mechanical barrier. احنا شو يسوي؟ عادة الجلد هي الحاجز الأول اللي تكون مقاومة لإنزيمات البكتيرية. زين، وهذا الميكانيكال مالتها. والسكين أسيديتي عادة السكين أسيديتي مالتها ايش قد البي اتش مالتها؟ من 3 ل 5. So 3 to 5 it inhibit bacterial growth. Most of the types of the bacteria can be inhibited in 3 to 5 pH of this acid. The second one, which is anatomic barrier, is mucous membrane.
So what's found in the mucous membrane? Usually mucus found in the digestive, respiratory system, gastrointestinal system, genitourinary tract, all those organs or systems. It found mucus in those systems, or which is act as a trapping of microorganism. Trap شنو هي؟ مصيدة للمicroorganism because of the nature of the mucus. So it's trapping the microorganisms ويقتلها. اوكي، كأنما مصيدة للمicroorganisms. زين، هذا حكينا على الاناتوميك barrier. If we're talking about the physiological barrier, الفسيولوجيكال barrier اللي هو شنو؟ هي كلها يعني مرتبطة بالاسيديتي والانزيمات والخلايا المناعية، سنشرح عنها. مثلا الجاستريك اسيديتي، هذا الحموضة أو الموجودة. So it's very few ingested microorganisms can survive in the low pH of the stomach content. زين، هذا مال السtomach المعدة، هذا low pH، يعني ما نقول إنه ماكو مايكرو أورجانيزم ممكن تتحمل، لكن أكثرهم ما يتحملون، أو فئة قليلة من المايكرو أورجانيزم ممكن تتحمل. زين، اللايسوزايم أنزيم. اللايسوزايم أنزيم هي شنو؟ إنزيم خاص إلى فعالية أنتي بكتيريال إفكت، يقتل البكتيريا. This is due to its action on bacterial cell wall. شنو يسوي؟ It's working on the cell wall of the bacteria، يعني تحلل جدار الخلايا. زين، ولهذا هي هم من اللايسوزايم، هي جزء من بالانتيبيوتيك يخلوها هي اللي تعمل نفس عمل اللايسوزايم، اللي يعني توقف عمل جدار الخلية وتحلل الخلية، وبذلك الخلية تموت. الانترفيرونز خلايا مناعية. So it antiviral effects. إنها شنو؟ عندها تأثير ضد الفيروسات by preventing the synthesis of viral structures protein. شلون تشتغل؟ إنه تمنع تكوين البروتينات الفيروسية. الكومبلمنت هي عبارة عن مجموعة كبيرة من البروتينات. A group of serum soluble substance that enhance يعني تحفز the ability. enhance تحفز أو نقول تعزز أو تزيد قابلية الانتيبوديز and phagocytic cells to clear the microorganisms and attack the pathogens plasma membrane. اوكي، وهذه همينا لها أهمية. الكومبلمنت عندنا محاضرة كاملة عليها، فذاك الوقت نحكي عنها. زين، we talk about the physiological barrier, the mucous anatomic barrier. عادة 1 liter of the human blood contains about 6 billion of phagocytic cells. 6 بليون، 6 بلايين من الفاغوسايت. طبعا هذا السلايد عبارة عن عدة سلايدات موجودة، لكن بما أنه ما أقدر أكبرها فالأنيميشن هنا ما راح يظهر، مجبورة أنه هيك أقدمهم. الهدف شنو؟ هنا الفورن بودي هنا، تمام؟ لما الجسم الغريب الميكروب أول شيء هاجم مثلا فرضا الجلد، اخترق الجلد، اخترق الميوكس ممبرين، صار عنده قابلية انه يخترق هاي المناطق. زين، دخل الفيرست لاين اوف ديفنس، راح خط الدفاع الاول راح. شو خط الدفاع الثاني؟ اللي الخط الدفاع الاول ما قدر يوقف الميكروب، لكن انطى ايعاز للجسم انه اكو شيء غريب دخل، بس هو ما قدر يسوي له كلير. هذا السيستم ما سوى له كلير. اوكي، سو
there will be another immune cells waiting those microorganisms to clear it اللي هي phagocytic cell. الphagocytic cells شو يسوي؟ عادة detect the microbes detecting انه لها القابلية انه تعرف الخلايا الغريبة واكيد عليها ريسبتورات معينة لها القابلية على انه ترتبط بالميكروبات وتسوي عملية الفاغوسايتوسيس or eating microbial cells انه يدخل هذا بها انيميشن حركة بها بس السلايد ما اقدر اسوي له حركة لانه اذا فتحته فول سكرين يلا يظهر الحركة وانت تقولون فول سكرين ما يتغير منكم. So phagocytic cells it will be clearing the microorganism or eating the foreign bodies by a process called phagocytosis. الفاغوسايتوسيس هي عملية شنو؟ عملية البلعمة. البلعمة شنو؟ هي أنه الخلية الفاغوسايتيك سيل الخلية المناعية المسمى بالفاغوسايتيك سيل راح detecting of the microorganism تكتشفها تخليها داخل الفاغوسايتيك سيل تنتج انزيمات اللي تحلل خلايا الميكروب وتقتلها. فاغوسايتوسيس اوكي او eating the cells مثل هنا زين. So engulf the particles the antigens وبعدين هذا كله راح يسوي له تحليل كامل للخلية. تمام؟ هذا هو الميكانيزم of the phagocytosis. زين. Types of the phagocytic cell can be divided into two groups. عادة الphagocytic cell نسميها professional phagocyte و non-professional phagocyte. شنو معنى البروفيشنال ونون بروفيشنال؟ من الاسم مبين. بروفيشنال يعني انه انت مثلا طبيب اسنان. انت بروفيشنال you doing your job professionally. انت طبيب اسنان تمارس مهنتك بالعياده كطبيب اسنان. معناته اني كمريضه لما اجي يوم شخص اللي هو طبيب اسنان يعالجني السن مالتي اذا انت بروفيشنال جوب. الجوب الاصلي اللي عندك هو طبيب اسنان وتسوي شغلك. ولكن لما يجي شخص ثاني مثلا معاون طبي مو اختصاصه الاسنان وما دارس الاسنان اساسا لكن مجرد معاون طبي عادي لكن من خلال تواجده بالعيادوية وشغله بالعيادويات تعلم منه ولكن مو شغلته الأصلية فهذا يعتبر non professional. زين. نفس الشيء بالنسبة أنا ليش أسوي لكم تشبيهات حتى أفهم الموضوع يعني أوصل الفكرة أكثر. فعندكم شنو أنتم professional phagocyte non professional phagocyte. So professional phagocytes are those cells which are called professional phagocytes because their principal function is phagocytosis. الوظيفة الأساسية مالتهم phagocytosis عملية البلعمة. زين. Example of that the macrophage, neutrophils, monocytes, dendritic cells, mast cells. Okay. So usually for example macrophage هذا كله خلايا مناعية. Macrophage are the chief phagocytic cells. ليش يسموها chief phagocytic cells؟ لأنه لها قابلية كلش قوية على الفاغوسايتوسيس. So usually they drive it from monocyte. منين تطلع من المونوسايت and then leave the bloodstream and enter the tissue and develop to macrophage. زين. هاي أنواع من الفاغوسايت سيل يعني هي المونوسايت بالبلودستريم نسميها المونوسايت بعدين تدخل التشيو الأنسجة ويتطور إلى ماكروفيج. النيوتروفيلز for example خلايا النيوتروفيلز are a most abundant of leukocyte الخلايا كريات الدم البيضاء. الإيزنوفيل are weakly phagocytic against the parasitic worm. هذا شنو؟ همينا تعتبر الإيزنوفيل ضد الباراسايت.
الماست cells which binds and ingests a wide range of bacteria. شوف كل واحد إلى شيء معين ممكن إنه يقتله. زين non-professional phagocytic cells, those cells are called non-professional phagocytes. Why? Because phagocytosis is not their principal function. إذا non-professional لهم قابلية على البلعمة ولكن مو الوظيفة الأساسية مالتهم، لأن عندهم وظائف ثانية هم بجانب هذا هم يقدرون يسوون phagocytosis مثل شنو؟ الناتشرال كيلر سيلز اللي نسميها NK cells، الفايبروبلاست، الاندوثيليال سيلز، epithelial cells، هذول تعتبر كلها non-professional cells. For example, natural killer cells can lysate and kill the cancer cells. يقتل الخلايا السرطانية and viral infected cells. Viral or virus infected cells الخلايا اللي المصابة بالفيروس before the adaptive immune system is activated. هذا كله قبل الادابتيف immune، هذا كله جماعة innate immune system. بعدنا ما حاكين عن الادابتيف هذا اللي acquire اللي يكتسب بعدين بعد ما يصير بيك تعرض لأي مايكرو أورجانيزم. تمام؟ زين هذا الجزء كله كان على الإميونيتي or natural immunity or non-specific immunity. If we talk about the adaptive immunity, we say it's acquired immunity, specific immunity. Okay? So usually adaptive immunity is called also acquired immunity since the potency يعني القوة of the immune response is acquired by experience only. Okay? So what does that mean? يعني هذا فقط راح تكتسبها بعد التعرض، ما راح تكتسبها قبل ما تتعرض هذا للمايكرو أورجانيزم. وعلى هذا الأساس سووا الفاكسينات. ليش يسوون الفاكسين؟ كأنما أنت تعرضت لهذا الميكروب وصار عندك مناعة. زين ليش ما أخلي ما دام هذا المناعة الجسم راح يشتغل، ليش ما أخلي هذا ليش أكون الفاكسينز وأطور بالفاكسينات ما دام هذا خليها بالسؤال بعدين راح أشرح لكم. بس خليني بالأول أشرح هذا وبعدين نسوي السؤال. So adaptive immunity, as we say, it will be acquired only by experience. So the resistance that an individual acquires during life راح يبقى forever. And the secondary response much faster than primary response. راح يصير secondary response، راح يصير تعرض ثاني ولكن لا يصير إصابة. زين أهم 3 صفات للacquired or adaptive immunity. It can recognize specific foreign substances. Specific recognize يعني يميز، لها القابلية على إنه يفرق أو يميز أجسام غريبة معينة. It is systemic يعني كل الجسم. It has memory عنده ذاكرة. وهاي 3 صفات كلش مهمة. زين sorry. Acquired immunity against the microbe may be induced by the host response to the microbes or by transferring of the antibodies or lymphocytes specific for the microbes. And there are 2 types, active and passive immunity. زين شلون قلنا after responding راح يصير هذا النوع من المناعة. هذا النوع من المناعة قد تكون active immunity or passive immunity. زين الactive immunity شنو هي؟ natural active and artificial active. natural هي كل شيء طبيعي. artificial هي كل شيء صناعي. أكيد ما دام نقول artificial active الصناعي هي الفاكسين or dead or attenuated pathogen أو الميكروبات الضعيفة الميتة اللي أساسها بالفاكسين إحنا هيك نستعملها. الناتشرال اكتيف شنو؟ infection contact with the pathogen. الناتشرال اكتيف شنو هي؟ بعد الإصابة راح تتعرض للمايكرو أورجانيزم مثلا
For example, such natural immunity is long-lasting, it will stay forever. So some individuals suffering from the smallpox virus become immune to second attack of the disease. هاي فيروسات عندنا أنواع معينة من هذا الميكروبات اللي نتعرض لها يصير عندنا natural active or immunity against that. الباسيف immunity شنو؟ همينا بيها natural passive and artificial passive. Again we say anything artificial that's me احنا اللي نكونها. هذا اللي هي gamma globulin for example are injection of the immune serum. إذن أو natural passive هذا شنو هي؟ انه الانتيبوديز اللي هي IgG which is passing from the mother من الام. IgG تنتقل من الام الى الفيتس الطفل via placenta or to infant in her milk او بالحليب. ليش يقولون الرضاعة مهمة؟ لأن transferring of the IgG antibodies. زين. So عادة عندنا همين شنو active immunity mediators, humoral immunity و cell mediated immunity. humoral immunity هي المهمة ليش؟ Because it will be or mediation or the or producing of antibodies. So it's antibody mediated immunity. ليش أهمية مهمة antibody؟ It will be produced by lymphocyte and binding to the bacteria or bacterial toxin or the virus and inactivate them. يوقف نشاطها and it will be target them for the destruction يعني يحللها by phagocytes or complement system. In cell-mediated immunity, there is no antibody, so lymphocyte alone defends the body and target virus or parasite infected tissue or targeting the cancer cells and the cells from the foreign grafts. Okay? فهذا شنو هي عبارة عن أنواع الاستجابات المناعية. Okay? So, إذا ملخص هذا المحاضرة عن المناعة هي أنه لازم أنت your immune system it's your body defense. If your immune cells is healthy immune system or if your body healthy شنو نقول إذا شخص healthy مناعة جسمه قوية ما عنده أمراض حتى لو صار عنده أمراض إلا القابلية على أنه يدافع عن الجسم لأن مناعة جسمه قوية. مناعة الجسم القوية شلون يعني ممكن يأثر عليها مايكرو أورجانيزم؟ المناعة عادة مع العمر إنه أكيد الأشخاص الكبار بالعمر مناعتهم أقل. زين. الشخص الغير صحي اللي نظام حياته غير صحي هذا حمينا مناعته. البريجننت وومن اللي عندهم أمراض انفكشن مناعته يقل. اللي عندهم الكانسر جماعة الكانسر اللي ياخذون الكيموثيرابي مناعتهم يقل. الأشخاص اللي يطلعون من العملية توهم طالعين من العملية وجسمهم ضعيف يقل. سوء التغذية يقل. يعني هذا كل أسباب ممكن يقلل المناعة. زين. ومناعة جسمك لما يقل معناته تكون معرض أكثر لأي نوع مرض. أنا سؤالي هسه ردت أسألها ردت أجاوب عليها لكن قلت خلي أسوي سؤال في نهاية المحاضرة. Okay, that will be the end of the lecture. But I will ask you a question here. So when we say the vaccine, we talk about the vaccine, right? احنا قلنا الفاكسين احنا مناعة الجسم أو adaptive immunity or acquired immunity هاي كلش مهمة. ليش؟ لأنه acquired by experience or
يعني صار عندي تعرض لهذا المايكرو أورجانيزم راح يتكون عندي الأنتي بودي، ما صار عندي تعرض لهذا المايكرو أورجانيزم ما راح يصير عندي هذا النوع من المناعة. زين أنا إذا بحياتي مثلا بدي أقول يمكن أتعرض أو يمكن ما أتعرض، ليش تواجدت الفاكسين إذا أكو أدابتيف إميونيتي اللي ممكن يكون لي المناعة الأنتي بودي ضد هذا الميكروب؟ راح هسه هذا السؤال يعني أريد أن أنتم تجاوبوني عليه. نعم. أي زين. أي زين. أوكي زين. وإذا غير شكله الفاكسين ما تعرف عليه؟ زين. أوكي good. Another answers. بعد أجوبة ثانية شنو هي؟ إحنا ليش محتاجين فاكسين ما دام عندنا الأدابتيف إميونيتي اللي إذا صار عندي تعرض لها راح يصير عندي الأنتي بودي. من أشوف يجاوب صح. يا اسمعوني مو؟ بدأت تشيكون عن جوجل. حتى if you google it trying to google it ما عندي مانع، حتى إذا تسوون search على جوجل just give me the correct answer. yeah. راح أعطيكم مجال دقيقة. زين سووا جوجل هسه كلكم عندكم انترنت على الموبايل، شوفوا يمكن الجواب الصح. Doctor, I think that's the person who have a weak immune system. So when they're affected, maybe their adaptive immunity can't work. So give them firstly vaccines to protect them and give them initial response, I think. Yeah, it's already initial response. Even if there is no vaccine, there will be initial response against that microorganism if you expose to that microorganism, right? Or may not. شنو يجاوبني الجواب الصح؟ بعد أنا أعطيتكم دقيقة راح أنتظر دقيقة أشوف من تجاوبني. So my question is, if you have already the adaptive or acquired immunity, which acquired after exposing to the microorganisms, okay, so it will be antibody then the response. So why you need vaccine for that? Why you have the vaccine before exposing? Maybe you never exposed to that microorganism in your life. Okay, so why you need that vaccine then? Doctor, we need the vaccine to activate our adaptive immunity. So because it's I know. weaken pathogens. That's correct. But your vaccine disease. I know. So the vaccine already is a part of the microbes, right? Or dead microbe, or the cells, or the proteins, a part of the microorganisms that now cause the disease for you.
but it will enhance your immune system, right? But Right. it's the same thing if you have the real pathogen, real microbes. If you expose it to that, so your adaptive immune, it will be activated already then. But it will Right? cause a disease, maybe. Maybe my adaptive system can't يعني ما يقدر يدافع زين، أو يمكن المرض يسيطر عليه. احنا نحتاج الفاكسين لأنه هي عبارة عن ميكروبات ضعيفة ما تسوي لي مرض، فحتى أنشط الأدابتيف اميونيتي، حتى من تصير إصابة بهذا المرض الأدابتيف مالتي يكون عنده فكرة عن هذا المرض شلون يواجهه. أنت اقتربتي من الجواب الصح، ولكن يعني مو كلش هذا. حتى يصير من الجواب الصح. حتى يصير secondary response يعني لهذا الميكروب. حتى يصير secondary response إيه. طبعا أنا راح أجاوبكم. تمام. هو الأجوبة غلط. أي نعم. maybe إنه ممكن إنه لأن مو كل الناس مثلا عندهم good immunity، فإحنا نسوي prevention. سوري بس لحظة. بس لحظة. أنتوا اثنين بدك تحجون. خلي هسه إنه أكو هسه طالب يحكي وطالبة، فهذا الطالب حكى بالأول، خلي بس يخلص بعدين أنت زين، لأن أنتوا ما تسمعون كلاسين دي يحجون. تفضل. أي زين. أي زين. شلون ها الجواب كان لأنه كلاسات ثانية ما يسمع. الجواب إنه أنت دنطي اللقاح حتى يتعرف على المرض، وإلا إذا صار عنده هذا ما راح يتعرف عليه. بس زين سؤال إذا ما يتعرف عليه، إذا أنت تقول ما يتعرف، شنو اللي يخلي الجهاز المناعي ما يتعرف على real pathogen while it will introduce or recognize the part of the weak pathogen in the vaccine. ليش يتعرف على الباثوجين الضعيف أو البروتين الموجود بالفاكسين؟ ليش ما يتعرف على ميكروب ريال، كل ميكروب نشط ويتكون الادابتيف immunity؟ نتعرف على الاثنين. لعد شنو اساس؟ لا انا adaptive immunity شنو اساس شغله؟ ليش قبل كان اكو فاكسينات؟ لعد الجسم شلون؟ ايه هو انت همين اقتربت من الجواب الصح. انت همين ادري. ايه يلا. ايه زين شلون يتكون اجسام مضاده اذا ما يتعرف عليه؟ راح يتعرف عليه. زين كمل شرحك. ايه زين ايه اوكي جود. اجابه هو اجابه يعني همنا قريبه. زين الطالبه اللي هسه حكت تفضلي. اكو طالبه همنا كان عندها جواب. تفضلي دكتورة. احنا كل الناس يعني موجودين مو كلهم يعني ما عندهم نفس نفس القوة مال الاميونيتي، انه كل شخص نبي واحد سترونج، نبي واحد انه يكون ضعيف. لهذا احنا نسوي احتياطا للكل، فننطي الفاكسين على مود نسوي تنشيط. زين هم إجابة نوعا ما صحيحة. الفاكسين يعني يعطى قبل الإصابة حتى تتكون المناعة، أما الأدابتيف إميونيتي هي بعد الإصابة تصير مناعة. Good. Again, it's good answer. Okay. جواب يعني جيد. زين أنا راح أجاوبكم. أكو أجوبة ثانية لو خلاص؟ دكتورة بس أنا كم إضافة؟
دكتورة إنه راح يفوت الفاكسين، فالأدابتيف سيستم مالتي راح يتفاعل وياه، فراح يكون خلايا خاصة اللي هي راح تتذكر هذا المرض، راح تتعرف على هذا المرض. مثل البي سيلز اللي هي من البلازما سيلز راح تتحول بي سيلز، راح تكون ميموري، عندها ميموري على هذا المرض اللي هو اللي عطته من الفاكسين. فتصير إضافة بس الأدابتيف إيميونيتي هي صفتها إنه عندها ميموري. اي دكتورة، هي راح تنتج خلايا عندها البي سيلز اللي هي خلايا ذاكرة، راح تتعرف على هذا المرض من تصير مرة ثانية سكندري. فهاي الخلايا هي راح شلون تعرف الميكانيزم وشلون تدافع عن نفسها وشلون تتخلص من هذا المرض. So do you mean by that إنه بي سيل ما راح يتكون إذا الريال باثوجين صار إصابة فعلية، ما راح يصير بي سيل؟ هي بالإصابة الثانية تتكون، يعني بالريزستنس دائما. تمام. Other answers؟ ما عندكم أجوبة ثانية؟ طبعا أكثرها أجوبة يعني قريبة جدا من الصحيح، تمام، لكن احنا راح اشرح لكم وجزء منها فعليا صحيحة. شوفوا احنا مبدأ الفاكسين شنو؟ انه احنا ما نريد نهائيا انفكشن، احنا ما نريد انفكشن. ليش؟ هل احنا بدنا نسوي فاكسين بكل انواع الميكروبات؟ لا. ليش اللقاحات ما موجودة ضد كل انواع الفيروس كل انواع البكتيريا؟ اذا احنا نقدر نسوي فاكسين ضد كل انواع البكتيريا، ليش ما نسويها؟ ليش بدنا ناخذ فقط انواع معينه من الفيروسات او البكتيريا هي اللي تنصنع ضدها الفاكسين وليس كل انواع الميكرو اورجانيزم؟ السبب الفعلي في هذا انه اساسا اكو انواع من الاصابات الميكروبيه اساسا مجرد الاصابه صح راح تتكون الانتي بودي، بكل الاحوال ترى راح يتكون الانتي بودي اذا اكو ريال باثوجين، اذا اكو انت صار عندك اصابه بالميكروب او انه صار عندك او اخذت الفاكسين، بالحالتين نفس العمليه راح تصير، لانه اكتيفيشن اوف ذا ادابتيف اميون سيستم راح يتكون لك انه راح يصير سيستميك وميموري. اوكي، لكن احنا اكو انواع معينه من الامراض ما يصير نخاطر بها لانه خطره جدا، اساسا مجرد الاصابه بها راح يسبب ديستركشن قوي، راح اما يقتل الانسان اما راح يسبب له مشاكل هسه مال اللقاحات السحايا. ليش هذا؟ ممكن يسبب له اساسا الدماغ كله راح يصير بها التهابات، راح يصير عنده بعض المضاعفات من هذا الإصابة، مضاعفات حتى لو بقى حي راح يكون مضاعفات كلش قوية، اكو اللي يصير عنده عمى، اكو اللي يصير عنده اساسا تخلف عقلي، اكو اللي فاكو انواع معينة من الانواع الميكروبات ضدها اللي ناخذ فاكسين بها، مو كل الانواع، فقط الانواع اللي كلش خطرة اللي ممكن تهدد حياة الانسان او نتيجة الإصابة بها راح يسبب لك يعني مضاعفات كلش قوية. إذا هذه الحالة ما يصير تجازف بالريال باثوجين، ما يصير أني أخلي نفسي تحت رحمة إنه صار عندي إصابة، أوكي فراح يصير عندي إصابة أخذ العلاج فما راح يصير عندي إصابة ثانية لأنه أثبت. لا، مجرد إصابتي بهذا الميكروب ممكن يعرض حياتي للخطر، أو أنه أساساً مو بس يعرض صحتي، أساساً راح يضرب مناطق معينة بالجسم أنه يكون بها خسارة كلش قوية. فلهذا الفاكسين مو ضد كل أنواع البكتيريا ولا ضد كل أنواع الفيروسات، لأنه الفاكسينات محددة. أنت تشوف هسه الفاكسينات هسه مال شلل الأطفال ليش يضربوه؟ ما بيها مجال، الطفل راح يصير عنده شلل صح، حتى راح يصير عنده إصابة ما راح يصير عنده إصابة ثانية لأنه أنتي بودي موجود بها، بس شنو الاستفادة إذا صار عنده شلل حتى لو مرة ثانية ما صار عنده إصابة؟ إذا إحنا الهدف هي البروتكشن، الفاكسين protection or preventing that microorganism to infect you. زين، الإجابات نوعا ما صحيحة، لكن هذا هي الإجابة الصح.
لا انه يحفز المناعه، يحفز المناعه. انت لما تسوي فاكسين يحفز المناعه، او لما يصير عندك اصابه هم يتحفز المناعه. يتكون الميموري سيلز، يتكون الميموري سيلز، يشتغل يمنع الاصابه الثانيه، يمنع الاصابه الثانيه. لكن احنا الهدف العام انه هي protecting and preventing that. ما نريد اساسا يصير عندنا اصابه باي شكل من الاشكال. فاذا انت لما يصير عندهم فيفر ضعيف، طفل يصير عنده حمى، هاي الاستجابه المناعيه مالته تكون شيء يتعب شويه، هذا عادي. لكن هل ممكن انه اسمح للطفل يصير عنده فيروس معين ويصير عنده هذا المشكله الصحيه اللي راح يموت؟ واذا ما مات ما ادري احنا بالكردي اكو شيء بقربان بالدنيا ما اعرف بالعربي شلون يترجموها، يعني يكون يتمنى الموت، تمام؟ صح ما يموت بس يتمنى انه صار عنده ديستركشن كلش قوي، تمام؟ So this is the principle of the vaccine. فلهذا الفاكسينات ما موجودة ضد كل انواع الفيروسات، لانه بطبيعة الحال الجسم الانسان عنده اصابات هوايه بانواع بكتيريا وفيروسات، ويصير كلير وناخذ انتي بايوتيك، يعني انتي فايرال وهكذا. لكن هذا مو فد شيء قوي يسبب لنا حتى نقول والله انه خلص انه صعب انه نتعافى، لا. اكو انواع معينه لا ما بها معافاه او لايف ريتنج ديزيز تهدد حياه الانسان، تمام؟ So that's why we're trying to trigger or activate immune response, which is adaptive immunity, by having vaccine or by injecting vaccine. Okay? أحد عنده سؤال؟ المحاضرة مفهومة؟ إذا عندكم سؤال أي شيء خلينا نبدأ بالأسئلة. جروب A راح أعطيها مرتب، ليش؟ لأنه الكلاسات لما اثنين يحجون نفس الجروبات مختلفة ما يسمعون الثاني، بس أنا أسمع صوتهم. So we're starting with group A. If you have any question, please ask. Yeah. Group A? No question. Group B? Group B, is there any question? No. Group C? Question? نعم. نعم تفضل. طبعا ما دام عندنا الادابتيف immunity راح يشتغل اذا تعرضنا لهذا الميكروب. هذا كان سؤالي. مثلا انطيني السؤال. لا مو اني سؤالي كان بالضبط يعني تقريبا قريب منها، واني لما اقول ملزومين نستعمل الفاكسين او لا، انه كانما بدي احدد الفاكسين، بس اني سؤالي كان الادابتيف. دام موجود الادابتيف اميونيتي ودام انه دا يتحفز، هي نفس السؤال ليش دا استخدم الفاكسين الان؟ لا لا ما مختلف، هي اساسا if you want انتوا شوفوا السيرش مالتكم مرات او لما تسوون سيرش او شيء بالجوجل قد يكون انه تاخذون الكلام حرفيا translated. So this is critical thinking. critical thinking شنو هي؟ انه تحلل السؤال شنو؟ أنا شنو قلت؟ الادابتيف immunity عندي يشتغل، الميكروب له قابلية انه تسوي له انه تحفزها وتسوي الانتي بودي تشتغل نفس الشيء. ليش احتياجي للفاكسين اذا الانتي بودي يشتغل؟ هي نفس السؤال يعني. هي السيم، تمام؟ هو كان نفس السؤال. اوكي.
تمام. هو احنا شنو احنا هدفنا من هاي الأسئلة؟ انه شلون تفكر بالفلسفة. اي انه شلون انه تفكر شنو الأجوبة المنطقية. ترى اكو أجوبة غير صحيحة ولكن قد تكون منطقية همينة قريبة من الجواب الصح. يعني هدفي من هذا شنو؟ لأنه احنا راح يصير عندنا همينة محاضرة عن الفاكسين. يعني شنو هي البرنسبل للفاكسين؟ لهذا بدي أقول لك احنا الجهاز المناعي عندنا يشتغل اوريدي. احنا ما نقول والله الجهاز لأنه بعد السنوات اللي ما كان بها فاكسينات هل البشرية كلها ماتت؟ لا أكيد، لأنه أنت عندك جسم دفاع جسمك موجود، لكن أنت احتياجك هي لشيء معين. زين هل ممكن إنه كلنا تعرضنا لهاي الفيروسات بحياتنا؟ وايد ناس ما متعرضين، ماخذين الفاكسين بس ما متعرضين. الفاكسين هي protecting preventing the infection. ما نريد نهائيا الإصابة، مو نريد ناخذها بعد العلاج، هي بعد الإصابة. الفاكسين قبل الإصابة. ليش؟ لأنه هذه الإصابة قد تكون قوية، يعني نتائج الإصابة قوية، ولا المناعة تتكون بكل الأحوال. تمام؟ Any questions؟ أسئلة ما عندكم؟ أسئلة؟ If you don't have any question, that will be the end of this lecture for today, which was about the immunity. Okay, I will wish you a good day, and we'll see you next week, inshallah.